السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير واحسن حال. وحشتونا من الفيديو اللي فات. بصوا يا بنات، عاملين كده كيكاية كده تنفع تورتاية، ما تنفعش كيكاية خالص، هي تورتاية. ليه؟ لانها كده مرتفعة وهشة وجميلة وزي العسل. تنفع كده اللي عنده عيد ميلاد، اللي عنده مناسبة نجاح كده، بمناسبة الثانوية العامة يعملها كده حاجة يعني كده زي العسل، كده حاجة زي السكر، هشة كلها منغنغة شوكولاتة زي ما انت كده شايفين. وطريقتها سهلة وجميلة جدا جدا ما شاء الله. بص يا بنات هشة ازاي، حاجة تحفة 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 ما شاء الله، الله أكبر عليها زي ما انت كده شايفين. بصوا شايفين الفراغات ازاي، بص هشة ازاي يا بنات، حاجة كده زي القمر كده، جميلة جدا جدا ما شاء الله عليها. وطعمها حكاية والله، طعمها جميل جدا جدا ما شاء الله، أحلى من التورتة بكتير لأن عاملينها بإيدينا. الحاجة اللي تعملها بإيدك بتبقى طعمة وجميلة وزي العسل. بس يا رب تعجبك. لو عجبتك التورتية دي أو الكيكاية دي، دوسي لايك ودوسي اشتراك كده لو مش مشتركة عندنا في القناة. وهنقولك عملناها وهنقولك المقادير قد ايه. حطيت كوباية ونص من السكر، وده السكر حسب الرغبة. وحطيت 3/4 كوباية من الزيت. بعد كده هحط 3 معالق كبار جد هرميين من الكاكاو الخام اللي احنا بنجيبه من عند العطار. وحطينا عليها كيسين من الفانيليا ومعلقة سمنة بلدي. السمنة البلدي دي اختياري، عندك ماشي، ما عندكيش عادي جدا. بعد كده هنحط كوبايتين من اللبن يا بنات، كوبايتين من اللبن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بعد كده ضربناهم في الخلاط ضربة حلوة. وبعد كده هناخد منهم نملة كوباية من الكوبايات اللي احنا عايرنا بيها، هنحطها في التلاجة. وممكن ما تحطهاش في التلاجة لان انا حطيتها في التلاجة تقلت مني. بعد كده هحط 4 بيضات، 4 من البيض، بس ده بيض رفيع، لو بيض كبير ممكن تحط بيضتين. بعد كده هنحط معلقة خل، لان الخل زي محسن الكيك. بعد كده هنحط نص كوباية لبن تاني يا بنات. بعد ما خدنا الشوكولاتة وخدنا اللي احنا الجناش اللي هنحطه، هنضيفنا نص كوباية لبن تاني عشان الخليط يبقى سائل شوية. كله ده يا بنات، البيض مع اللبن مع الخل مع الفانيليا، حطينا برضو فانيليا تاني عشان البيض. كله ده هنضربه تاني يا بنات في الخلاط ضربك حلو كده. بعد كده هننخل الدقيق. حطيت كوبايتين ونص من الدقيق ونص كوباية من النشا، كوبايتين ونص من الدقيق ونص كوباية نشا، وباكو من البيكنج باودر اللي هو الكيك شيف ده يا بنات. ايوه ده اهو زي ما انتوا كده شايفين. بعد كده هنحط رشة من الملح، وهنقلبهم كده تقليبة حلوة، رشة الملح، وهنقلبهم كده تقليبة حلوة. وبعد كده هننزل بالخليط. بس لو وصلنا لحد هنا كده في الفيديو، اللهم صل على النبي، لو وصلنا لحد هنا كده في الفيديو ما تنسوناش بلايك واشتراك في القناة كده، تنورونا وتكترونا، حطوا لايك كده يا عسل، الله يبارك فيكم. بعد كده هننزل بالخليط زي ما انتوا كده شايفين بالمضرب على طول، ايدنا في الخليط على طول بالمضرب. بصوا يا بنات، بعد كده نلمها بالاسباتوله عشان لو في دقيق او اي خليط ما تضافش معاهم، لازم يكون باش مكلكع او مركون مركون في جنب البوله، لازم نعمله بالاسباتوله. بعد كده نضربه بالمضرب تاني، المضرب اليدوي يعني زي ما انتوا كده شايفين. طبعا مجهزين الصينيه. انا المره دي يا بنات ولا حطيت دقيق ولا حطيت اي حاجه، دهنتها حبه زيت وسبتها. بس افضل ترشي فيها رشه دقيق عشان ما تلزقش منك، الافضل يعني تحطي رشه من الدقيق عشان ما تلزقش منك، او ورقه زبده لو عندك. طبعا احنا مسخنين الفرن قبليها كده، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لو عندك خله تعمليها كده، انا عملتها بالمضرب وطلعت زي العسل. لو عندك خله اسنان ممكن تعمليها كده عشان تطلع الهواء اللي فيها. طلعت بالشكل زي ما انتوا كده شايفين يا بنات. طبعا احنا عم مسخنين الفرن من الاول، بعد كده نحط فيها الصينيه، تطلع بالجمال اللي انتوا شايفينه كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصوا الجمال بتاعها، حاجه كده زي العسل. بصوا يا بنات ما شاء الله. بصي انا بصور بايد وبشتغل بايد. بصوا الجمال يا بنات، حاجه كده تبارك الرحمن، منغنغه شوكولاته كده وزي العسل، من غير اي جناش ومن غير اي حاجه. بصوا يا بنات بقول لكم هشه كده واسفنجيه وزي العسل كده زي ما انتوا كده شايفين. جبت الجناش كده من التلاجة، اللي هي كوبايه الشوكولاته اللي احنا عنا في التلاجة. بصوا تقلت ازاي يا بنات، لازم اقلبها كده بالمعلقه ولا تنزل. بصوا تقلت ازاي وجميله جميله ما شاء الله. بصي
تقيلة ازاي، عاملة زي الشوكولاتة اللي مسيحاها كده على النار، تقيلة كده وزي العسل. بصوا ما شاء الله ما شاء الله، تعرفي تعملي بيها احلى تورتايه. الله اكبر عليها. بصوا يا بنات حلوه ازاي، وبتلمع عليها لمعه حلوه قوي. الزيت بيديها لمعه، ومعلقه السمنه ادتها لمعه جميله جدا زي ما انتم شايفين. بصوا بتلمع ازاي. نستاهل عليها لايك واشتراك في القناه كده عشان تنورونا وتكترونا، اللي ربنا يبارك فيكم. بص يا بنات اهي كده. انا كده ما زينتهاش على طول، لا انا ركنتها كده حبه، وبعد كده يترش عليها اللي هو الفرماسين ده كده زي ما انتوا كده شايفين. طلعت بالجمال ده. ممكن تزينها بجوز الهند، ممكن تزينها زي ما تحبي. عندك سوداني، عندك مكسرات، عندك فرماسين زي ده كده زي ما تحبي. طالعه جميله وزي العسل. ممكن تاكليها كده من غير اي حاجه خالص. والله العظيم جميله جدا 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 ما شاء الله، تحفه. زي ما انتوا كده شايفين. بصوا الارتفاع بتاعها ازاي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.